استطاعت الفرق الطبية الجوالة إيصال خدماتها إلى أكثر من 120 قرية في ريف مدينة سلمية. هذه الفرق من مشاريع مؤسسة الآغا خان للخدمات الصحية في سوريا بالتعاون مع صندوق الأمم المتحدة للسكان. تقدم الفرق خدمات الصحة الإنجابية والصحة النفسية وصحة الطفل في القرى التي تفتقر لمراكز خدمات صحية ثابتة، وذلك بتنسيق مع المنطقة الصحية في سلمية. تأتي الفتيات والسيدات بقصصهن. توجهنا مع الفريق إلى إحدى القرى لنستمع إلى قصة إحداهن، وهي شابة في العشرينيات من عمرها، نزحت عائلتها منذ سنوات إلى هذه القرية. كنا نحن نازحين، كنا بضيعتنا وكنا ندرس. أنا كنت بالصف التاسع. لما نزحنا لهون أنا تركت دراستي وتشائمت كتير بالحياة. وبعد ما نزحنا جيت أنا اتجوزت، يعني كمان اتجوزت وما كان إلي كيف أنه اتجوز، لأنه أنا كان عندي هدف أنه بدي كفي دراستي، لأنه أنا هدفي هذا بالحياة. كتير أنا اتفائل بدراستي، كتير يعني كتير تشائم لما تركت دراستي. أنا كتير عندي عنف بعيلتي، كتير عندي ضغط بالعيلة، كتير أبي عندي صعب، كتير مو شوي. كنا بنتجوز أحسن شيء، يعني على قليل بنرتاح شوي من الضغوطات اللي بتصير بالعيلة، إنه تصير الوحدة ببيت جوزها بيكون أحسن له. تجوزنا على أساس إنه يعني لتصير عندي حياة شوي مريحة، صار عندي حياة ضغط نفسي أكتر من الأول. كنت محتارة كتير، يعني خاصة إنه أنا صار لي 8 سنين إنه ما عندي أولاد. لشو بدي ألجأ؟ لا بحسن أحكي لأهلي، ولا بحسن ما عندي رفيق أحكي له. صرت أكتر شيء ألجأ للانتحار. يعني أنا جربت مرة حرقت حالي، تاني مرة رحت ما استفدت شيء. يعني آخر مرة كمان أخذت فيها دواء، إنه أخذت زرف بلعات كامل، أخذت 2 قلت بدي انتحر. يعني أنا انتحرت ومشي حالي، بس العالم ما تركتني بحالي. أنا شغلي هون بالفريق بإني بعطي جلسات تثقيف وتوعية بشكل عام للنساء بمواضيع بتتعلق بقضايا الصحة النفسية. طبعاً من ضمن الجلسة بنحكي بإنه إذا في أي استشارة فردية أو أي حالة حابة تاخد أي استشارة أو تسأل عن أي موضوع بخص الصحة النفسية ممكن تراجعني بشكل فردي وبشكل بيضمن الخصوصية. طبعاً كل شهر بنزور القرية مرة واحدة. فنحن ضمن عملنا كصحة إنجابية، أحد المحاور الثانية اللي ممكن نحن نشتغل فيها أنه نحن كأطباء نسائية بالفرق الجوالة مدربين على موضوع رأب الفجوة المعالجة بخصوص الصحة النفسية. أنا أول ما أجيت نصحتني أمي الصراحة، اجتني لبرا، كانت اللجنة ضابة أغراضها وطالعة وكل شيء بالسربيس. أنا كنت مرة طبيعية. طلعت أمي نادت لي، قالت لي في دكتورة نفسية جوا هون، وفي دكتورة نسائية كتير كويسة. قلت لها أنا لا، ما بدي. وكل العالم بتحكي لي كمان اللي بيروح يتعالج علاج نفسي بيكون هذا مجنون. اجت لعندي أمي سحبتني ورحنا لعندها، وأول مقابلة معها عن جد كتير انبسطت فيها. كانت الجلسة وقتها عم نحكي عن أعراض الاكتئاب ضمن جلسة التثقيف، فهي حست إنه الأعراض موجودة عندها اللي عم نحكيها، فراجعتني بعد قعدنا أنا وياها بشكل بغرفة صف لحالنا بالمدرسة. من بعد الأسئلة ومن بعد ما سردت هي بالحكي كانت تقريبا عندها أعراض الاكتئاب بشكل واضح. هلا أحيانا وقت بيكون في محاولة انتحار بنكون بنفضل إنه هي تروح على الاستشاري، لكن هون عندي صعوبات شوي بالنسبة لهذا الموضوع. الطريق أحيانا ماديا مثلا ممكن ما يقدروا يسافروا. النساء حتى قراري مو بإيدين بهذا الموضوع، فلذلك بتحس إنه هون أسهل يعني كونهم بالفريق. فهي طلبت إنه لا أنا ما بدي أروح على الاستشاري، بيجي هون بشوف الدكتورة. قالت لي لازم، يعني إذا أنت يوم من الأيام صار عندك طفل وبدك حتى لو تسنديه على إيدك، لو بدك تشيليه، وأنت لجأتي للانتحار وأذيتي حالك، مع الأيام إذا بدك يصير عندك طفل ما راح تحسني تحمليه. أنا لما لجأت لعندها حسيت بالأمان، حسيت بالراحة، علمتني الثقة وعلمتني إنه صير أمين بحالي. وكتير هلا بالبداية المراجعة رفضت العلاج الدوائي وقالت للمرشدة إنه أنا ما بدي. طبعا الموضوع بعدين بعد ما أنا شفتها فهمت منها إنه هي متخوفة من الأعراض الجانبية. للأسف في شيء شائع بالمجتمع إنه الأدوية النفسية إلى أعراض كتير سيئة، بداية من الإدمان اللي كتير بيخافوا منه العالم. والدكتورة بدور كمان لما كتبت لي على هالدواء وأخذته، يعني كمان ما تركتني هي. صرت أخذ هالدواء وضليت أخذه شيء 9 أشهر. بعد ال9 أشهر صرت قصة شوي صار يبين التحسن واضح علي بهندامة، بطريقة حكيها، كانت يعني مزعزعة الثقة، كيف صارت تحكي بثقة. اعتبريتها تجربة كتير رائعة وما عندها أي مشكلة إنه حتى تساعد الآخرين فيها. بدأت تحسن واضح يعني الحالة، إنه هي كانت وضعها النفسي مرتاح، شكلها كان بلش يتغير، حياتها، علاقتها بزوجها، حتى صارت إنه عندها رغبة بإنه هي
تغير من نمط حياتها، فكرة إنه ترجع مثلا ترجع تدرس، تاخد شهادة، تفتح مشروع خاص فيها، صارت تفكر للمستقبل. يعني أنا ساعدت حالي، أنا نصحتني الدكتورة ميسم إنه على المطالعة، على قراية، على كتابة، إنه مثلا إذا مليت مثلا ما بدي أروح لعند حدا مشان ما يسمعني كلام يزعجني أو ما انبسط بالقعدة، بروح مثلا ما أنا بقعد بقرأ بكتب، يعني بتعلم من كون شغلات. المطالعة كتير حلوة، وأنا من النوع اللي بحب كتير المطالعة والقراية والقصص هاي. حاليا هي من الحالات اللي بعتبرها أنا قصة نجاح، لأنه هي فعلا لحد الآن بتراجعنا، وكل ما الحالة عم تتطور أكثر وعم تتحسن أكثر. بلغ عدد المستفيدين من خدمات الفرق الجوالة في عام 2020 أكثر من 20,000 مستفيد ومستفيدة، بالإضافة إلى أكثر من 8,000 طفل. فقصتنا هي قصة واحدة من آلاف القصص، تكمل الفرق الجوالة مهمتها لتكتشفها وتساعد قدر الإمكان في كتابة نهايات سعيدة لها.